ماذا سيكون رأيك إذا أخبرك أحدهم أن دولة تبعد أكثر من 7,000 ميل عن الولايات المتحدة يمكنها أن تؤثر على اقتصادها بالكامل، وقد تجبرها على إعلان الإفلاس حتى؟ وماذا لو قيل لك أن تلك الدولة عربية، وهي من أصغر دول الخليج العربي في الواقع؟ تلك الدولة هي الكويت، التي احتلها صدام حسين في تسعينات القرن الماضي، ومع ذلك لم تتأثر أبداً اقتصادياً بعد الاحتلال، بل وعادت أقوى من السابق بكثير. ويدها في واشنطن هو الصندوق السيادي الذي سنروي لك قصته في هذا التقرير. يملك أكثر من 600 مليار دولار، تتوزع في أكثر من 40 دولة حول العالم، وتدخل في مجالات التكنولوجيا والمصارف والعقارات. بتلك الأرقام والحقائق يمكن أن يتم التعبير عن ثالث أكبر صندوق سيادي في العالم، وهو الصندوق السيادي الكويتي أو الهيئة العامة للاستثمار. في أواسط العام 2018 قالت صحيفة الأنباء الكويتية أن الصندوق حقق 80 مليار دولار كأرباح خلال 3 سنوات فقط، بعائد سنوي يقدر ب4.5% من أساس المبلغ الرئيسي. ضخامة الأرقام وغرابة المعلومات تعيدنا للحظة الأولى لذلك الصندوق، فالكويت لم تسبق الدول العربية فقط في ذلك المشروع، بل سبقت العالم كله وسجلت اسمها كأول دولة في العالم تمتلك صندوقا سياديا. القصة بدأت بالعام 1953 عندما قررت الحكومة الكويتية تأسيس صندوق للاستثمارات الخارجية يتم دعمه سنويا من الناتج المحلي، بحيث يكون خزينة متوفرة للدولة في أي وقت، بالإضافة لكونه أداة لتوطيد العلاقات السياسية مع العديد من الدول، وحتى دخول أسواق استثمارية جديدة في مختلف أنحاء العالم. البداية كانت متواضعة للغاية، لكنه في الحقيقة كان أول صندوق سيادي في العالم، ما يعني أول تجربة على مستوى العالم بالنسبة لدولة ما جعله أمام أنظار الجميع، وذلك بهدف تكرار التجربة والاستفادة من عمل الكويتيين. فعلى الرغم من البداية البسيطة، لكن وبفضل الاقتصاد القوي لدولة الكويت المبني على عائدات النفط، نمى الصندوق بشكل سريع للغاية، وبات قوة اقتصادية مهمة للدولة الخليجية، حيث ضمت الهيئة العامة للاستثمار بعد سنوات صندوقين، هما صندوق الاحتياطي العام واحتياطي الأجيال القادمة، وهي صناديق مملوكة للدولة الكويتية، لكن تديرها الهيئة باستقلالية كاملة عن قرارات الحكومة. اتساع الصندوق وارتفاع الميزانية فيه شجع القائمين على الفكرة لتركيز انتشارهم أكثر، ليتم افتتاح مكتب الاستثمار الكويتي في العاصمة البريطانية لندن، والذي بات مقرا إقليميا رئيسيا للصندوق يعادل المكتب الرئيس له في الكويت، ما زاد من أرباح الصندوق بشكل كبير خلال سنوات قليلة، خصوصا في ظل ارتفاع الدعم الحكومي له بشكل سنوي. فبحلول العام 1990 بات الصندوق السيادي الكويتي يملك 100 مليار دولار، لكن البلاد كانت شاهدة على لحظة مفصلية يمكن القول أنها غيرت شكل الشرق الأوسط بالكامل وليس الكويت فقط. ففي أغسطس من ذات العام المذكور اندفعت قوات صدام حسين عبر الحدود العراقية الكويتية لتدخل داخل أراضي الكويت سريعا وفي هجمات خاطفة، وخلال يومين كانت قد سيطرت على البلاد بالكامل. بعد حملة قصف جوية عنيفة على الأراضي الكويتية أجبرت الحكومة الكويتية على الخروج نحو المملكة العربية السعودية لتستقر في الطائف وتدير حملة استعادة البلاد من هناك، وكان من بين أولوياتها خطة إعادة الإعمار الكاملة للدولة، حيث كانت تعلم أن عملية التحرير ستكون مدمرة وحتما ستؤدي لتدمير البنية التحتية بشكل كبير للغاية. وعليه تقدمت الحكومة الكويتية الشرعية بطلب قرض من هيئة الاستثمار أطلق عليه اسم قرض التحرير وإعادة الإعمار، وبلغت قيمته حينها 22.191 مليار دينار كويتي، أي ما يعادل 80 مليار دولار أمريكي وقتها، من إجمالي 100 مليار دولار كانت تملكها الهيئة. وكان من شروط القرض أن يتم التسديد عندما تحين الفرصة المناسبة، وكون البلاد خرجت من حرب صعبة للغاية
استغرقت مدة التسديد 10 سنوات. ففي سبتمبر من العام 2000 سددت الحكومة الكويتية جزءا من قيمة القرض، وذلك بعدما سمحت الفوائض المالية التي جاءت من ارتفاع أسعار النفط حينها. وبحلول العام 2008 كانت الحكومة الكويتية قد سددت القرض بالكامل للهيئة. 10 سنوات جديدة استغرقها الصندوق الكويتي ليكون من بين الأقوى والأفضل في العالم. فبحلول العام 2018 بات يملك في أرصدته أكثر من 600 مليار دولار أمريكي، واليوم تشير الأرقام إلى امتلاكه 693 مليار دولار متوزعة على استثمارات متنوعة في 44 دولة حول العالم. وتستحوذ الولايات المتحدة الأمريكية على النسبة الأكبر من استثماراته الخارجية بقيمة تصل إلى 350 مليار دولار، 40% منها في السندات الحكومية، و25% حصص في شركات ومصارف أمريكية. أما النسبة المتبقية فيتم استثمارها في قطاع العقارات. وفي أوروبا يستثمر الصندوق بما يقارب 150 مليار دولار، من أبرزها استحواذه على نسبة من ملكية سلسلة فنادق فيكتوريا كوليكشن في سويسرا، بالإضافة لاستحواذه على ما يقرب 8% من ملكية شركة هيا جروب الألمانية، وهي شركة متخصصة في الصناعات الغذائية وبمجال الطاقة. كما يملك الصندوق نسبة ملكية تقدر ب1.75% من شركة بريتش بتروليوم البريطانية. وفي الشرق الأوسط يستحوذ الصندوق على أكثر من 12% من ملكية شركة المجموعة العربية للتأمين في البحرين. كما يملك 9.3% من ملكية شركة مناجم الفوسفات الأردنية، ويستثمر بشكل كبير في قطاع التكنولوجيا والطاقة بالإضافة للعقارات. وفي اليابان ودول آسيا يستثمر الصندوق بنحو 60 مليار دولار في مجالات متنوعة أبرزها التكنولوجيا والأسهم والعقارات، بالإضافة لاستثماراته داخل الأراضي الكويتية عبر صناديق متعددة بمبلغ يتخطى 350 مليون دينار كويتي. كما يمتلك الصندوق عددا من الشركات بالكامل، منها المجموعة الاستثمارية العقارية الكويتية، والشركة الوطنية لمشاريع التكنولوجيا، وشركة سينت مارتينس، والتي تعتبر الذراع الاستثمارية للهيئة في أوروبا وأستراليا، ويقع مقرها في لندن. يعد الصندوق السيادي الكويتي ثالث أكبر صندوق سيادي بالعالم، وقد تنامى بشكل كبير للغاية خلال فترة جائحة فيروس كورونا، خصوصا في الولايات المتحدة، إذ استحوذ على أسهم وسندات كبيرة هناك خلال الأزمة، مستغلا انهيار الأسعار بشكل جنوني في العديد من القطاعات. كما شهد الصندوق نموا كبيرا ما بين عامي 2014 و2017، وذلك في ظل استثماراته الكبيرة في الأسواق الأوروبية والأسترالية، ما زاد من إجمالي أرباحه بشكل كبير خلال 3 سنوات فقط. وتعول الحكومة الكويتية اليوم عليه ليكون المنقذ لها في ظل استمرار عجز الميزانية الحكومية في آخر السنوات، ليكون الخزينة الآمنة للدولة الكويتية والشعب الكويتي.